السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم يا عيال؟ عساكم طيبين؟ ايش اخباركم؟ معاكم اخوكم عبد اللطيف، جاب لكم حلقة اليوم من برنامج الروت. ان شاء الله تعجبون هذه الحلقة، ان شاء الله تحبونها. هذه ثاني حلقة لي، يعني ثاني هذه حلقة ادزها. اول حلقة دزيت عن اللعبة هذيك الثانية، زين هذه لعبة سبوي. يلا الحين نكررها. شوف يا شباب، يبي له روت، لاصحاب الروت هم يعرفون يشغلونها. اللي عندهم روت راح يضبط معاهم الهاك كله راح يضبط معاهم عدل 100%. انا اكد لكم. اذا انا كذاب شوفوا. زين يلا، اول شيء علق عليك كذا، يعطيك اول وحده بعدين راح يطلع لك اختيارات. يقول لك اول وحده فيها صح، طق ثاني وحده، بعدين تجيك كلمة كذي. بعدين طق، بعدين راح يجيلك مثل جدول. يقول لك فيها كلمتين، طق موافق. وقف على ما حمل شباب. طق موافق الحين. بعدين ادخل برنامج هذا جنبي، طق على لعبة السبوي. شباب طبعا انا مهكرها من زمان عشان اكد لكم. شوفوا الحين راح اشتري، اخذ فلوس مجانا، زين بدل يعني ما تدفع بحسابك فلوس، عشان ما تدفع بحسابك فلوس وتتعب روحك. شوف شلون نروح شوي وروح حق الفلوس. انا ما باخذ فلوس واجد، باخذ شويه، مثلا ابي 6000. مفاتيح اللي تبيها تاخذها اي شيء. الحين قاعد يصير. وقف، راح تطلع لك هذه القائمة. راح تطلع لك هذه القائمة، يقول لك انت بتشتري ولا؟ قول له ايه يا حبيبي. بعدين يقول طق موافق. وقف. راح تجي الفلوس مكروه. شفت الفلوس زادت. يلا وما سلامة. لا تنسون لايك وسبسكرايب ومفضلة واشتركوا بالقناة إذا كنت مو